اشتركوا في القناة اصفهاني شاعر القدس في زمن صلاح الدين الى نزار قباني الذي بكاها حتى انتهت الدموع مرورا بمحمود درويش السائر داخل سورها القديم من زمن الى زمن بقيت القدس بقيت القدس بوصلة للكلمة وبقيت زخما من وحي لا ينقطع ايها الاحبة للقدس واجب على الناطق وقداسة في المنطوق هو اعلامي مخضرم وشاعر القلوب هو اول عربي يحصل على الجنسية الفلسطينية هو عاشق حتى النخاع لفلسطين وملتزم بالقضية الفلسطينية هو شاعر له العديد والعديد من الكتب والقصائد والدووين الشعرية هو الاعلامي هو صاحب الكلمة وسيد الكلمة رحبوا معي حضورنا الكريم بسيد الكلمة الشاعر العربي والاعلامي الكبير زاهي وهبي اسمحوا لي ان ابدأ بجملة للشاعر والروائي الفلسطيني الكبير الصديق ابراهيم نصر الله جملة من تقديمه لكتاب هوا فلسطين يقول فيها نحن لسنا مع فلسطين لاننا فلسطينيون او عرب انما نحن مع فلسطين لان فلسطين امتحان يومي لضمير العالم من بيروت المتعبة لكن التي تتطلع دوما نحو فلسطين من الى عمان التي تحتضن الجرح الفلسطيني والحلم الفلسطيني الى القدس التي ستبقى البوصلة وستبقى القبلة بالنسبة لنا مهما دارت الايام ومهما جارت اسمحوا لي ان ابدأ بنص بعنوان لا تنسى وهو مهدى الى كل عربي والى كل فلسطيني بشكل خاص الذين الذين جاءوا من بعيد من شتات ذاكرة باطلة من كتاب وصايا قاتلة من خطأ فادح القطه على الارض السماء من خلل فادح في طبيعة الاشياء دخلوا بيتك عنوة قتلوا اهلك فضحوا عورة التراب زعموا بلدا في بلدك جسدا في جسدك حرثا في ضرعك جسرا في ضلعك تذكر كم مرة قطعوا صلاتك سدوا طريق الشمس كي لا يطلع نهارك نشيد الحب والامل مهما اشتدت الريح وعم الظلام لا تفقد شهوة الكلام علي صوتك قل ما تشاء لا تستغرق في المنام ثم تشمس تضحك كل صباح وأم تصلي كي عم السلام ثم تطفلة تلون الريح ببراءة ضحكتها وفلاح يحرث السنين بالصلاة أرواحنا حرة حافية لا وجع ينهش عزائمنا لا وهنا يصيب أفئدتنا نثقب الجدر الصلدة وندحرج الصخرة القاسية لا تقل كفاني لا تقل كفاني قل ما قالك نفاني لك شيء في هذا العالم فقم وقاتل ليس الحزن ما يجعلك استثنائيا ولا الموت المتربس بك عند ناصية الأيام حبك للحياة جدير بالحياة وأخطاؤك الصغيرة لا تستحق الاعتذار إذن لا تعتذر عما فعلت وامشي كما تشاء معتدل القامة أو سنبولة ملأة ناحلا مائلا أخضر الابتسامات ابتسم لتغيظ الجندية المكفهرة خلف بندقيته ابتسم لتغيظ الجندية المكفهرة خلف بندقيته غني غني غناءك يعكر مزاج الجنرال غني ليس الحزن ما يجعلك استثنائيا بل دفاعك الرائع بل دفاعك الرائع عن معنى الحياة شكرا الف تحي لنادي هلال القدس على كل جهوده ونحن نتشرف بأن نكون جنودا في هذه المعركة الضارية مع الاحتلال الإسرائيلي معركة تثبيت يعني عروبة القدس وترسيخ بقاء أبناء القدس فيها وإليكم الفنان الكبير مرسيل خليفة مرسيل خليفة ترجمة نانسي قنقر